السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اقرأ علیکم ایھا السامعون بقیۃ معلومات عن کتاب المؤلف باسم مجمع الادب العربی والاسلامی، فاسمعوا بانتباه أيها السامعون. وستجدون هذا الكتاب يضمن لكم طي المعلومات المتفرقة في الكتب المختلفة والمنتشرة في صفحات القواميس والمتناثرة في غيابات آبار الفنون والمختفية في داخل أصداف الفصاحة وأستار البلاغة، والمنتشرة في المعارف الغائرة في أجواف البحار الأدبية، والمستنفرة الفارة من ذاكرة النساة ومشاعرهم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔